Bon حنا حاجة، حنا عندنا المولود، مولودنا حنا بكري نديرو العشاء تاعو، نديرو هكذا الحنة للدراري، كي يكون عندنا مزيود صغير نرمو عليه التراس، نرمو عليه الحلوة. اللي يكون عنده واحد اسمه مزيود صغير هكذا في الدار. والمولود حنا من زمان هكذا ما نقدروش نستغنوا عليه. حنا شادين في العادة تاعنا، حنا تاعنا في وقتنا، mais تاع دوك راهم يقولوا بدعة بدعة بدعة، حنا نرضنا عليها. Obligé كانا حنا عندنا الشمع، عندنا النوالات للدراري، حاجة خفيفة، mais هادو الكبار non، ما نقدروش ما كناش نديروهم زمان، كانوا يديروهم mais بصح حنا شعله تحط يدك تتحرق c'est tout. وهذه هي ان شاء الله العقوبة العام الجاي ان شاء الله، وحنا نفرحوا بالمولود لازم طمينا نديروا كلش، اللمة تاع البنات، يجوا ولادنا، يجوا حفظانا، يجوا و ça fait plaisir. هذه هي ان شاء الله العادة ما نحوهاش، قلبها هذه هي القلب تاع الشام تاعنا، تاع القصبة تاع هذه هي. ولادنا ربي يحفظهم ان شاء الله. لا لا، ان شاء الله مازال خير ان شاء الله. وعلاه ما يخلوهم يخدموا، يخلوهم يديروا وين يروحوا هكذا؟ Je préfère هكذا. الا جا موسم حنايا هنا البلاصة كي يجينا العيد الشغل تاعو، الا جانا رمضان كيف كيف، كلش تشوف كل حاجة. Les jeunes تاعنا راهم يخدموا هكذا، يجوا وحدهم من برا، هادو ولادها، هذه راهم ولادها هنا، هذه هي. وربي ينصرهم ان شاء الله، وربي دولتنا كاع تشوف شي les jeunes ما تخلوهمش هكذاك، parce que هادو هما الشبيبة اللي كي تضيع ضاع كلش.